حتى من دا اقول لك اريد ستوته، ما اريد اشتغل بيها لا بمي ولا هاي، يعني اكون صريح وياك، الم بيها زبل. انا مواليد 98، عندي بنات اثنين، بيتي بالشعب، اريد لي ستوته لو شحن لو ستوته بنزين اشتغل بيه على بابا. قاعد ايجار؟ اي قاعد ايجار والله. هاي بيتي بالسريدات بالشعب، وايد ابيع مي هل قدامك. نريد ان ستوته نشتغل بيها البنات مولي، اريد البنات باب رزق مولي. زين، بيش ساعة تطلع؟ ايش وقت؟ هاي بالمي يرقمون ورانا، يصحون مجادي، يا اللي يلزمون يسوون متسولين. هسه لا يلزمون، يقول لي انت مجدي مو دا تبيع مي، وانا دا ابيع ما ماد ايدي، ما قال للواحد طيني، بس يلزمون هسه الدورية ياخذون المركز يسمونه متسولين. حتى اللي يبيع جقاير، مو اني، اللي يبيع جقاير يبيع ورد يلزموه بالتقاطع ياخذوه متسول وما يطلع الا بكفاله. يعني بعد وين نشتغل؟ انا هسه حتى من دا اقول لك اريد ستوته، ما اريد اشتغل بيها لا بمي ولا هاي، يعني اكون صريح وياك، الم بيها زبل، يعني الم بيها زبل من العالم، كل بيتي يعطيني 500 ربع الف، اما احسن لي من هاي الشغلة، اقل ما حد يلزمني، الم زبل واروح اذبه احسن ما بالمي ويلزمون. زين، ليش ما تفتح لك مشروع على الشارع وتبيع، تسوي لك مثل كشك مي؟ ما ابي، منطقتي بالدين، جيب الشربه يشترون بالدين، بعد شفتح يعني شربة قلاص بربع بالدين، والله العظيم هذيك العربانه ذابه بالباب بالقران. فاحنا نريد الاكو شريف، اي واحد من اي واحد بنوادم نريد يشتري لنا ستوته، لا اكثر ولا اقل.